المدة اللي عديتها معانا لميا ماهيش طويلة، ومع هذا برشا مشاكل مقلقينها نقصوا بالكدا. اليوم تبدا sa semaine de rêve في ال Regency Tunis Hotel le 5 étoiles، اللي فيه les candidates نتاعنا و les clients الكل يلقاو احسن les services نتاع un hôtel luxueux، من l'accueil، les restaurants، les piscines، le spa، القهوة وكل ما يتميز به ال Regency Tunis Hotel. Suite كاملة على ذمة لميا اللي ياسر تعبت في حياتها، واللي باش نستغلوا الجمعة هذه باش نزيدوا نتلهوا بها أكثر وأكثر ونخليوها تستمتع في أحلى وأرقى les 5 étoiles في ال banlieue nord في العاصمة. لميا كانت ديما في جين وسبادري، والتعلة هو أنها تقري وتحب ديما تلبس لبسة ما تجلبش الانتباه. مع مروة وزياد HA باش تكتشف لميا أنها تنجم تكون tendance و féminine في des looks HA يمشيو مع خدمتها كمعلمة. وفي HA ال mode تمشي مع نساء ورجال مهما كان le cadre اللي باش يلبسوا فيه، professionnel والا décontracté. وفوق هذا ال collection جديدة HA ياسر حلوة و tendance. جديد candidate نتاعنا نتاع الجمعة هذه لميا enseignante. مشكلة لميا اللي هي ما تنجمش تلبس كل شيء، تحب تكون قدوة للتلامذه نتاعها هكا ولا؟ اي خاطر انا quand même enseignante ما تنجمش تلبس كل شيء، الحاجات مثلا déchirées، micro الكل ما تنجمش قدام صغيرات، اصلا انت توصل القلب باش تنجم توصل. احنا الميكرو ما نلبسوش لا قدام صغيرات لا مش قدام صغيرات. لا فما اللي يلبسوا عادي، هذيك حرية شخصية. حرية شخصية bien sûr. اما هذا ما يعنيش اللي وقت القراية هذيك حاجة sacrée مقدسة نحترموها، mais البرا زاد عندنا حياة اخرى لازمنا. انا ديما كي نشري حاطه في مخي الخدمة، donc يلزمنا حاجة للخدمة اما هي تبدا تكون مرتاحة فيها. اش حضرت لنا اليوم يا زياد؟ قبل ما نمشيو لل sélection كما تعودنا اول حاجة exactement هي تحديد la morphologie madame. Donc par contre juste نطلب منك طلب صغرون كان تنجم تنحي ال veste باش تظهر اكثر، يظهر اكثر بدنك. هات عليك. يعيشك. Merci. Donc تهبط يدك voilà. نحن انت تعرف كيفاش توا plus ou moins كيفاش نحدوا la morphologie اللي هي بال ligne نتاع les épaules ونتاع ال tour de taille واللي هي ال grande hanche، هكاك نعرفوا plus ou moins شنو ال morphologie نتاعك. كي نشوفوك نحن c'est clair et net que انت عندك quand même des hanches، des courbes féminines مزيانين، par contre من الفوق شوية déjà اقل عرض من ال partie اللوطانيه، donc c'est typiquement la morphologie en A. Directement باش نعطيك اول sélection madame اللي هي نعطيك هكا. تحبش تشوف روحك؟ شفت غادي. اي قاولك؟ ما تنجمش تقول لي ما انت ما تنجمش تقول. لا نلبس ومحلاهم على الاخر، اصلا انا ما نلبسش style هذا اما ياسر. ياسر ويتك ياسر بارك الله على بدنك الحقيقة مع les talons، بارك الله على بدنك. En plus ما عندهاش مشكلة مرة في المشي بال talon، حسيتها. نحب ال talon malgré ما نستعملوش برشا خاطر في ال classe تمشي ماشية جاية ما يسالش préférence حاجة plat. تفضل مدام. يعطيك الصحة. انا à mon avis personnel ونتصور حتى مروه تشاطرني راي اللي لازمك ديما تلبس هكا، على خاطر حاجات انت تنجم تلبسهم ومن بعد ما تخرج من ال classe donc تنجم تمشي تعمل قهوة، تمشي تقابل اصحابك، تمشي تاخذي حاجات حتى مرتاحين، مش كيما هكا تجيني بدا حازقك وكل. Exactement. La jupe plissée avec le t-shirt imprimé ياسر عجبني، محلاه محلاه. انا عجبني ياسر. فما un détail، احنا ديما نقولوا quand on a une morphologie en A il faut éviter les jupes plissées اللي فيهم volume، quoique هي elle a la morphologie en A اما elle est fine. Donc البدن تحسوا بالحق bien équilibré، bien équilibré، كل شيء في بلاصتو تبارك الله عليك بالحق. الصحة. Donc هوني مروه توا باش نحكيو شوية technique madame لميا. هوني on a opté pour une jupe soleil اللي هو plissé، شفناهم déjà باش نشوفهم في des imprimés باش نشوفهم في برشا des détails اخرين باش نشوفوهم زاد كيف كيف قريبا في حاجات اخرى مروه. Donc من الفوق هوني on a opté pour un t-shirt blanc orné d'animation اللي هو فما ال boucle déjà بال doré مروه، قاعدين نشوفوا زاد كيف كيف هوني في l'organza. Donc هذاك plus ou moins on a attiré l'attention ال partie الفوقانيه، خاطر نحن قلنا l'objectif par rapport لل morphologie en A ديما لازم معناها ال concentration totale تصير على ال partie الفوقانيه. Donc و en bas حطينا la jupe، اول حاجة longueur نتاع ال jupe انا je trouve ça te va على الاخر، la couleur اللي هو ال nude pink اللي هو زاد كيف كيف rose poudré، le vieux rose ولا le كيما ال rouge à lèvres نتاعك، كيما ال rouge à lèvres نتاعي. Donc voilà je trouve que c'est un look pratique، chic، sympathique. نجمو par contre هوني مروه juste نزيدوها خارجه من ال classe une veste، une veste خارجه من ال classe ماشية في ساعة هكا باش تقضي محلاك مدام. Ah, magnifique. En plus, le rose poudré يمشي مع ياسر ال doré. Exactement, le blanc, surtout les touches dorées. على الاخر مزيان. صحة. عايشة اختي. كويتيو كويتيو كويتيو. محلاك. نتعداو ال look اللي من بعده؟ Exactement, voilà, donc voilà, juste نلونو شوية. اوه تقتل الروبة الالوان نتاعها. Je kiffe. Je kiffe. تحس la fraîcheur نتاع un look très frais، تحسو estival، محلاه. محلاه. J'aime bien les couleurs نتاع الروبه ياسر محلاهم. حتى انا. حتى ال coupe مع احنا لازمنا on dégage le haut du corps. Exactement. On peut rajouter une ceinture، نجم نمشيو نلبسو طربوشه، bandana. نحبوا من les looks هذا نتاع الصيف، نموت عليهم فازات هكا في الجين. شقاشق. شقاشق. OK, donc مروه elle a tout dit. Donc باش نبدا انا بال les Pantone ولا les coloris اللي موجودين في l'imprimé. يبدا ال fond plus ou moins des couleurs، تنجم تلقى des couleurs pastel, des couleurs claires، ولا les imprimés يبداو contrastés. Par contre هوني قاعدين نشوفوا في ال jaune moutarde، قاعدين نشوفوا في ال vert d'eau، قاعدين نشوفوا في برشا الوان. Mais تحسهم estompés زياد. Estompés, exactement. معناتها ماهوش les couleurs اللي يوجعوا العينين. Exactement مروه, c'est ça, plus ou moins genre نحن نقولوا des dessins lyriques. شنو معناها؟ معناها يبداو مش fades mais plus ou moins طافين، معناها تحس فما imprimé. Mais surtout هذيك هي la tendance. معناتها تدخل انت les marques وتتفرج في les collections جديده، تلقى que des couleurs pastel, les mariages نتاع les couleurs pratiquement هذا هو، معناتها rose مع اخضر. Bien sûr تقاري بها. فما bien sûr مع تابلي امورك واضحه. فما في HA مروه، donc هوني فما des assortiments اخرين، معناها في نفس les Pantone، في نفس les imprimés، في des assortiments اخرين، فما des hauts et des bas زاد كيف كيف. Par contre انت قلت تنجم تقاري بها، قبل ما تقاري بها حبيت juste نقول لك اللي longueur نتاع ماكسين نتاع الغوب اللي انت ça te va على الاخر، خاطر تبارك الله عليك déjà طويله مدام. باش نعطيك انا حاجه اللي انا ديما نقول la veste, que ce soit imprimé ولا la veste blanche ولا une veste noire, ce sont vraiment un blazer, ce sont vraiment des must-have. Juste باش نلبسها لك هكا وانت من بعد قول لي est-ce que تنجم تمشي تقاري بها والا لا. اعطيني je retrousse les. اه واو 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 واو, magnifique. تمشي تقاري بها وتخرج بها وتعمل بها. نجم تلبس des compensés باش تبدا اسهل لها في المشي. مع les accessoires مروه، surtout le blanc نحن نعرفوا plus ou moins اللي نجموا نشارجيو في دينا puisque لبسنا. خاطر c'est pas une couleur. Exactement. Magnifique. عجبتني روحي. تقتل، تبارك الله عليك بالحق. عايشه. بدنك لباس مره اخرى. اي نتعداو ال look اللي من بعد. Voilà, نتعداو ال look اللي من بعد. لكن لم يكن شيء ويشيها. ما شاء الله عليك. يعيشك. ما شاء الله. نحس هذه نتاع شطيح تشطح. لا احنا حاجتنا بحاجه تهزك للخدمه، تهزك لل école. لا لا احنا تخدم هذيك، علاش تخدم؟ هي معناتها ومرتاحه محلاها، الوانها محلاهم، يمكن كان جيت اغمق شويه ما توتيهاش. Exactement. اي les choix تاع les couleurs تبارك الله عليك بالحق زيد، اخترت لنا الوان ياسر مزيانين محلاهم. Donc هوني اول حاجه باش نبدا بها، خاطر ديما ما لازمناش نبعدوا على ال base نتاعنا هي ال morphologie نتاعك. Donc اول حاجه genre les ruffles اللي هما موجودين على الاكتاف ولا les manches plus ou moins، اللي هما ce sont des volants. Donc plus ou moins كيكا باش نعرضوا شويه ال partie الفوقانيه باش يكون مسموح، معناها ان احنا اذا كان نلبسوا حاجات ملوطه كيما ال portefeuille déjà كيما قاعده تشوف، donc plus ou moins باش تبدا à l'aise. كيما كيف كيف زاد حتى ال ceinture مستانس نطلع شويه انا في ال tour de taille، خاطر نحن قلنا les proportions مش هما بيدهم. توا انت اليوم en A, mais par rapport على les morphologies اللي تبدا عندها اكثر des rondeurs معناها والكل، donc مش مسموح لها اللي تسمح لك اللي انت اليوم. هي خاطرها طويله تبارك الله بالكدا وضعيفه، احنا نطلعوا ceinture باش نربحوا شويه طول في ال partie الوطنيه، vu que انت تبارك الله ساقيك طويل وطويله تبارك الله عليك، وماكش معناتها la morphologie نتاعك elle est pas vraiment généreuse، عندك là où il le faut correct، donc عندنا نجموا الحق نحطوا ceinture في ال taille. Donc voilà, je trouve que c'est clean, c'est pratique، تنجم تمشي تقاري بيهم. Mais نرجع نقول OK حياتنا يعطيك الصحه، هي رساله نبيله التعليم معناها والكل، ومحلاك تبدا exemple، تبدا à la page حتى les étudiantes ولا. les étudiants en général. يعطيك الصحه. في بالي وقايد مره باش يعيشك، الله يخليكم، يعيشكم الصحه. Donc في بالي وقايد باش نقعدوا صعبت علينا الجمعه هذه. باش نقعدوا نحكيو شويه، هي صعبتها شويه علينا لميا. لا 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 لاباس. لازمني نجي هكا. لا، اسم الله عليك، لا، tu es bien. تبارك الله عليك، ميرسي لميا. اي voilà، نقعدوا نحكيو شويه. Merci beaucoup، يعيشك. لميا تبدلت برشا و les looks متاعها HA زادوا زينوها وحلاوها أكثر. باش نمشيو توا مع لميا للمنزه 5 وبالتحديد لل boutique de la robe، l'adresse exceptionnelle نتاع les robes de soirée، de cocktail وحتى de mariée، Strass The Dress. مدام ليلى صاحبة le concept Strass The Dress باش تعاون لميا تختار une robe تفاجأ بها عائلتها في آخر المغامرة. روب من collection كبيرة وديما تتجدد، سموهم des créateurs لبنانيين معروفين بقماشات ممتازين وب des coupes من آخر ما صدر في عالم ال mode. Les robes اللي اختارتهم مدام ليلى واللي باش تقيسهم لميا ياسر حلوين وكلهم واتاو ال candidate متاعنا برشا، وهذا ما يزيد يخلي le choix يصعب أكثر وأكثر.